مرحبا بكم تلاميذ الأعزاء الأفاضل في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية للمستوى السادس ابتدائي. درسنا اليوم درس لا grammaire, la phrase interrogative, interrogation totale et partielle. J'observe et je découvre. Êtes-vous solidaire? Oui, nous sommes solidaires. الجملة الثانية: Comment expliquez-vous la solidarité? La solidarité est une valeur citoyenne. Quel est le type? نشوفوا الأسئلة دابا باش نفهموا الدرس مزيان. Quel est le type des phrases 1 et 2? Les phrases 1 et 2 بطبيعة الحال ce sont des phrases interrogatives qui s'allient au point d'interrogation. Ce sont des phrases interrogatives. Deuxième question: par quoi commence la réponse de la première question? باش كتبدا الإجابة ديال الجملة الأولى. باش كتبدا الإجابة ديال الجملة الأولى. إذا الجواب ديال الجملة الأولى كيبدا بوي. نقولوا la réponse de la première question commence par oui. السؤال الثالث: est-ce que la deuxième question peut avoir comme réponse oui ou non ou non? واش الجملة الثانية لا كيستيون واش يمكن يكون عندها الجواب بوي ولا نو؟ غادي نلاحظوا هنايا غنعاودوا الجمل. êtes-vous solidaire؟ واش هل انت متضامن؟ solidaire. نعم nous sommes انتم متضامنين. نعم نحن متضامنين. يمكن نجاوب نعم. لكن comment expliquez-vous la solidarité؟ هل كيف تشرحون التضامن؟ إذا هذا الجواب هذا ما يمكنش نقول نعم. نعم إذا لا يمكن أن نجيب أو أقول لا. إذا هذا يجب أن يعني هنا يجب أن يكون هناك تفصيلا في الجواب. La solidarité est une valeur citoyenne كما جاء في هذا الجواب. إذا لا يمكن. Est-ce qu'on peut avoir comme réponse oui ou non في la deuxième question؟ ما يمكن لناش نجاوبوا oui ou non في هذه la deuxième question. خصنا نجاوبوا بجواب يعني يكون أكثر دقة. السؤال 4: De quel type d'interrogation s'agit-il dans chacun des phrases? 1 ou 2. Le type ديال لا phrase هنايا كنجاوبوا على الجملة كاملة. إذا تنقولوا الجواب توتال. هنايا تنجاوبوا جواب على يعني واحد العنصر من الجمله اللي هو لا سيتوينيتي. خصني نجاوب على الجمله لا سيتوينيتي، هذا العنصر ديال لا سوليداريتي. دونك هذا جواب بارسيال. دونك غادي نقول dans la première phrase c'est l'interrogation totale. تجاوب على الجمله كلشي. êtes-vous solidaire؟ oui. ولا نقول non nous ne sommes pas solidaires. ولا نقول nous sommes solidaires. Dans la deuxième phrase l'interrogation كنسميوها partielle. إذا نسطروا على الأولى الجملة الأولى total وفي la deuxième partielle. إذا هنا غنفهموا الجملة إلا كان الجواب بوي ولا نو راها total، وإلا كان الجواب على هذاك يعني داك العنصر المحدد. نهضروا على ليكول، نهضروا على لا سوليداريتي، على لاميتي، على لا سيتويانتي. هاد الا كنا كنهضروا على واحد العنصر تنسميوه الجواب يكون بارسيال. غنمشيو للتمرين ديالنا. التمرين اذا كتبناه في الورقه. Je manipule, je réfléchis, je complète le tableau par les questions suivantes. هاد لي كيسيون خصنا نفهموهم ضروري. خصنا الفهم ديال السؤال باش نفهمو كيفاش غادي نجاوبو سميتو. مثلا السؤال الاول: اسكو تو ريسبكت تي فوازان؟ هل تحترم مثلا جيرانك؟ نقدر نقول نعم احترم جيراني. وي جو ريسبكت مي فوازان. اذا هذا الجواب فهو توتال على الجمله كامله. جو ريسبكت مي فوازان. هنا الجمله الثانيه: كومون ايديفو لي زوتر؟ كومون ايديفو لي زوتر؟ كيف تساعد الاخرين؟ ما يمكنش نقول وي ولا نو. نجاوب وي ولا نو. كيف تساعد الآخر؟ لا يمكن الإجابة بوي ولا نو. إذن هذه جملة نسميوها كيستيون
بارسيال. جاوبنا على ايدي، يعني كيف المساعدة خصنا نحددو نوع المساعدة، طريقة المساعدة، كيف نساعد. يعني من هذا كنجاوبو على هذا العنصر ديال المساعدة. إذا غادي نقولو comment aidez-vous les autres، c'est une interrogation partielle. على عكس الجملة الأولى، est-ce que tu respectes tes voisins، واش كتحترم الفواز؟ oui غنقول je respecte mes voisins. donc c'est une question interrogation totale. استفهام كلي واستفهام جزئي. نمشيو للجملة سي كتقول quand vont-elles distribuer les dons، متى سيوزعنا الهبات، متى سيوزعنا الهبات. واش ميمكنليش نقول ليا وي ولا نو في الجواب. دونك إلا مكنتش غنقول وي ولا نو في الجواب، سي une question partielle. quand vont-elles distribuer les dons. الجملة دي as-tu participé à une action de solidarité، واش شاركتي في واحد المعامل ديال تضامني، عمل تضامني. غادي نقول نعم شاركت في عمل تضامني ولا لم أشارك. إذا الجواب يمكن يكون بنعم ولا. دونك سي اون كيستيون أو سي اون انتروغاسيون توتال. شاركت في عمل تضامني. هنايا الجملة علاش هو بارسيال جزئي؟ لحقاش كنهضروا على لا ديستريبيسيون ديال لي دون. غادي نمشيو نشوفوا القاعدة وغادي نفهموا مزيان الدرس. القاعدة كتقول il existe deux types d'interrogation، كاينين جوج ديال الانواع ديال الاستفهامات، الاستفهام او الاسئله. نقولوا لانتيروغاسيون توتال الكليه والانتيروغاسيون الجزئيه. الانتيروغاسيون او الاستفهام الكلي والاستفهام الجزئي. une interrogation est dite، نقولوا انها كليه عندما تتعلق بالجملة بأكملها، تتعلق بالجملة بأكملها. donc toute la phrase. lorsqu'on peut répondre à la question par oui, si ou non. عندما lorsque on peut نقدروا نجاوبوا على السؤال بوي بنعم أو بلا ولا نو. هاد بلا حتى هي كنديروها في اللغة العربية. غنقولوا فوقاش كنقولوا هاد بلا. ها هي بلا est une réponse affirmative، هو جواب بالإيجاب. نعم بحال دابا نقول لك مثلا واش ها هو il n'est pas arrivé، لم يصل بعد، لم يصل، هل وصل، هل لم يصل. هنايا النفي، هنايا نو با. خصنا نقولوش نعم لقد وصل، نعم وصل للتو مثلا il vient d'arriver، وصل حالا. أو كنقولوا بلا وصل حالا. إذا سي est une réponse affirmative. سي هو جواب بالإيجاب على une phrase جملة انتيغو نيجاتيف، سؤال بالنفي، سؤال بالنفي فيه نو، فيه نو. مثلا est-ce que tu n'as pas fait tes exercices، مثلا واش ما درتيش لي زيكزارسيس. الا كنتي دايرهم خصك تقول سي جو لي زي في. ولا غادي نقول غادي نقول سي بلا باللغه العربيه، بلا لقد قمت بواجباتي. اذا مفهوم سي كنديروها عندما نجيب على جمله استفهاميه نيجاتيف فيها النفي، كنجاوبو بالايجاب، نجيب افيرماتيف، لا ريبونس افيرماتيف. يعني نقول نعم. الا كانت جمله سميتو ما تنقولش وي، خصني نقول بلا، نقول سي. هذا هو اللي كاين. اكزامبل لي جون. نشوفوا دابا اكزامبل ديال الجمله ديال الانتيروغاسيون توتال. لي جون اونتيل نيتوايي لو كارتيي، هل قام الناس بتنظيف الحي؟ لا ريبونس نقول وي قام الناس بتنظيف الحي، ولا نقول لا لم يقوموا بتنظيف الحي. دونك من جاوبت بوي و نو سي اون انتيروغاسيون اي بارسيال، لا سي اون انتيروغاسيون توتال، انتيروغاسيون توتال.
ننتقلوا l'interrogation partielle. L'interrogation partielle elle porte تتعلق بماذا؟ بواحد العنصر محدد من الجملة un élément précis de la phrase et quand il n'est pas possible de répondre وعندما لا يمكن بإمكاننا نجيب بماذا؟ بوي بنعم ولا بلا ولا لا et que la question incite à la formulation d'une réponse plus ou moins développée أو يتعلق أو بحث السؤال على صياغة incite أو يحث السؤال يحث على صياغة واحد la formulation d'une réponse plus ou moins développée يعني أكثر وأقل تدقيقا ولا أكثر يعني أكثر développé. Exemple. Quand allez-vous nous rendre visite؟ فوقاش غادي تجي تزورنا؟ ما يمكنش تقول لي وي، غادي نقول مثلا mardi je viendrai mardi prochain. ولا où est-il allé؟ فين مشى؟ ما يمكنش تقول وي ولا نو، دونك غادي خصني نقول il est allé chez son frère. il est allé chez son frère. دونك ما جاوبش بسميتو. هذه interrogation partielle. نسطرو على partielle باش نعقلو عليها. مثلا آخر pourquoi est-ce qu'elle est venue؟ علاش جا؟ elle est venue parce qu'elle a besoin de nous. جا لحقاش هو محتاج لينا. إذن باختصار إلا كنا غادي نقدروا نجاوبوا على واحد الجملة استفهامية بوي غادي نقولوا هذه الجملة الاستفهامية أو هذا الاستفهام هو كلي توتال. استفهام توتال. إذا كنا نجاوبوا بوي ولا نو توتال. إذا كنا ما غنقدروش نجاوبوا بوي وتوتال خصنا نحددوا الجواب على هذاك العنصر المحدد في السؤال غادي نسميوها une interrogation partielle. إلى هنا أكون قد أنهيت حصة اليوم. إلى اللقاء إلى درس مقبل إن شاء الله.